Bon، السلام عليكم خوتي، كيما راكم تشوفوا رانا في قاعة كمال الأجسام بمدينة رويبة. قبل ما نبداو الفيديو هذا ماذا بيا نجوز تحياتنا كما يقولوا كامل عمال AGB banque، surtout département système et réseau. هذا فيديو كما يقولوا cadeau ليكم. دوك نبداو نبريزونتيو ال matériel اللي كاين وتاني واش يدير. عندنا هادي راكم تشوفوا فيها، هادي squat، قدامها juste قدامها هادي هي jamba pour les jambes. هادي هي هنايا، هادي هي pour épaule، هادي épaule avant. وعندنا قدامها couché، هادي هي couché، وهادي هي incliné. هادي incliné تقدروا تخدموا بها بهادية ولا ب incliné لمنيفة. وكاين هادي pour les mollets، وهادي تانيت pour mollet. هذا نتوما باش تشوفوها بها، هادي pour mollet. وعندنا كاين تانيت matériel، نروحو côté واحد اخر نشوفوه. بين نبداو بهادي، هادي pour les jambes arrière، لأن باش تشوفوها bien، هادي jambes arrière. وعندكم هادية pour dorsaux، هادي pour dorsaux. هادي flat، هادي pour dorsaux تاني. وعندكم هادية pour triceps، هادي الفوقانية triceps تخدمو بها، وهادي التحتانية biceps. وكاينة كيما يقولوا يحبوها كامل تاع ال jamba، هادي كرسي هدايا، هذا تشوفوا من بيا، هذا mieux pour jamba. وتانيت كاين واش تانيت كاين هادي décliné، هذاك تشوفوا فيها هادي décliné، هادي pour pec inférieur. هادي couché، هادي باش تخدمو pec intérieur. وهادي incliné راكم تشوفوا فيها، هادي pour pec supérieur. كاين les haltères راكم تشوفوا فيها، les haltères كاين من 5 حتى ل 36، maximum 36. ناصر عنده 36 ما حبش يجيب لنا، لا غالب. هي كاين فوق 36 بصح ناصر ما حبش يجيب لنا فوق 36. كاين هذا الكرسي هذا pour biceps، تحطوا ال barre هنايا، تضيفو هنايا وترفدوه من هنايا. هادي تاني pour biceps، هادي تشارجيوها هنايا، هنا تشارجيوها في ال disque هدايا، تريحو في الكرسي تجبدوها منا. وعندك les barres Z. La différence بين la barre Z و barre normale، la barre Z ناخدو قبضة ضيقة تقيس ال biceps من الفوق، قبضة واسعة تقيس biceps من الفوق intérieur. قبضة كي تكون واسعة تقيس biceps من الفوق extérieur. وال barre normale، دقيقة برك نشوفو barre normale، ممكن وحدة هنايا. هادي barre normale، هادي barre ماشي Z، تشوفو فيها راهي simple. هادي كي تخدموها مضيقة يديكم تضيقوهم شوية، تقيسو ال biceps côté التحتاني intérieur، supérieur على البرا، وكي تفتحو يديكم تقيسو ال biceps ال côté التحتاني على الداخل. وعندكم هادي barre كبيرة، هادي barre كبيرة تقدر تخدم بها كيما راهي هكذا، تقدر تخدم بها lombaire. تاني واش مازال، واش مازال، واش مازال كاين كراسة كيما هادوما، كاين ثلاثة هادو تخدمو بهم les haltères. كاين هادي نسيتها، كاين هادي تخدم بها ال pec، هادي فيها زوج خيارات، واحد منا و côté ال deuxième هدايا، هذا راكم تشوفو فيه. هادو ما يقيسو ال pec، هادي تقيس l'intérieur تاع ال pec. وعندك هادي باش تخدمو بها les hanches، هادي تطلع هكدايا. وتدور هكذايا، هادي تخدم les hanches. وكاين هادي parallèle، هادي تشوفوا فيها، هادي راكم تشوفوا فيها ماشي فيها. هادي parallèle، هادي تقيس triceps وتقيس ال pec. وكاين، دقيقة برك، كاين هادي الفوق، هادي la barre fixe، هادي pour dorsaux، pour biceps، pour épaules، تقيس بزاف عفايس. sans oublier هادي جابها جديدة، هذا ال sac، كاين يحب يبوكسي يدير بال sac. عندك كراسة باش تشوفوا مليح، كرسي هدايا abdominaux، هذا pour abdominaux، وعندك ساعات تخدم به lombaires، تشوفوا مليح هذا lombaires. وكاين les haltères كيما قلت لكم قبيله، les haltères كاين من 3، ماشي من 5، قبيله قلت لكم من 5، كاين من 3 حتى ل 36، maximum 36. انا عندنا salle dépasser 36، بصح عندنا salle maximum 36. Bon، كاينه هادي نسيتها، نسيت شفتها دوكا، هادي هي pour dorsaux. يعني كاين واحد الكاميرين نوريلكم كيفاش تخدموها، بصح راني بيد وحده. وكاين تانيت هادي ما قلتلكمش، هادي pour dorsaux، هادي تريحو في الكرسي هذا وتجبدوها الفوق، من الفوق تجبدوها عندكم من تحت هادي. واش تاني كاين؟ هادي راني خايف تاني هادي وشتها، هادي هي، هادي pour dorsaux تاني، هادي تشارجي لها هنا. وكاين كرسي هنايا تريح فيه هنايا، تريح وتجبد هادية، كاين زوج تجبدو من عندك، تفيكسي روحك وتجبد هكذا. وكاين هادي pour mollets، تحط رجلك هنايا يدو، تدخل راسك في البيت هدايا وتطلع وتهبط. Bon، normalement كاين وريت لكم كلش. زاد هادي بازيت واقع قبل ما بانت لكمش مليح، هادي la barre Z، هادي la barre Z، شوفو كيفاش دايرة. هادي la barre normale simple، هادي barre normale، قلت لكم différence بيناتهم. Les haltères هادو هنا c'est pas la peine نوريلكم. Bon، normalement هذا واش كاين، هادي في الصالة تاع ناصر هذا واش كاين. هما كاين بزاف matériel كيما يقولوا ناقص، بصح ناصر جاب nécessaire. كاين واحد هذا وشتا مزيان قبل ما نكوبي الفيديو، هاد زوج ماشي وحدة. هادي تدخل في الوسط وتفتح منه ومن هادي تقيس épaule à côté، هذا اللي في الوسط ماشي جانبي كيما يقولوا، المهم à côté بالفرنسي. كاين هدايا، هادي قليل يخدمها، هادي في الصالة هادي قليل يخدمها، هادي باش تبان. غادي تريح في الكرسي، تريح هكذا، تدخل راسك في هذا ال vide، وهادوما تحكم يد وحدة من وحدة من وتهبط هكذا. هبطت هاي في بزاف، c'est pour ça هبطت. وتعاود هادي triceps، إذا تشوفو فيها تقيس triceps. و la charge شارجيها هنا، شارجيها في هادية. واش تاني كاين؟ كاين هاد الكرسي راك تشوفو، هذا الكرسي هذا personnellement انا jamais خدمت به، واش يدير ما على باليش. واش كاين تاني؟ عندك les disques، غادي نبريزونتيكم شويه les disques اذا كان الوقت. هذا راكم تشوفو فيه، هذه فيها 15 كيلو، هذه فيها كيلو وحده، هذه فيها 2 كيلو، هذه 15 كيلو باينه. هذه باش نرفدهم لازم تشوفوهم هكا، هذه فيها 20 كيلو، كاينه تاع 10 كيلو، 10 كيلو، هذه فيها 10 كيلو. Normalement هذا واش كاين في الصالة تاع ناصر كما راكم تشوفوا. هذه المرايات هذه لازم يكونوا. Bon, c'est bon, normalement وريتلكم كامل ال matériel اللي عنده وتانيت واش تقدروا تخدموا بهم، soit squat, soit pec, soit biceps, soit triceps, soit dorsaux, soit jambes. La fin تاع الفيديو نقدم تحياتنا pour la deuxième fois. قبل ما يبدا الفيديو قلت لكم نقدم dédicace كامل les éléments تاع département système et réseau، وفي ختام تاع الفيديو تاني نعاودها. تحياتنا كامل les éléments تاع département système et réseau sans exception، قدام ال chef département وهبط. هيا c'est bon، بقاو على خير، وان شاء الله بالك في الفيديو الجاي نوريكم les entraînements. لازم واحد يكاميريني، كاش واحد يكاميريني نوريكم les entraînements كيفاش تخدموهم. بقاو على خير.